هذا مطاط 15,000 متر مربع هالطريق ما بين مزدلفة وعرفة. ليش؟ علشان موضوعين مهمة. الحجاج يمشون مسافات كثيرة، ونتكلم على موسم الحج. بهالطريق وامتصاص الضغط هنعرف انه بكل بساطة تكون ايسر على الركب وايسر على مفاصلهم باذن واحد احد. المشية اهون. هذه من الناحية المطاطية. واللون الابيض اللي موجود هذه تقنية ثانية، فهذه التقنية تساعد على تقليل درجة الحرارة الى 20%، وبالتالي كمان هم يتمشون ينعموا بجو افضل باذن الله في هالمكان. بزيارتي للمشاعر قبل موسم حج هذه السنة بالتأكيد قاعد أشوف تقنيات كثيرة تم تبنيها، يا الله لك الحمد. فيا رب العالمين مني ومنكم أجمل دعاء لحجاج هذه السنة بأنهم ينعموا بالراحة وبالقبول ويتمم لهم رب العالمين أعمالهم على أفضل حال يا رب العالمين. ايش رايكم في الحج؟ مو بخاطركم يا جماعة؟ وأكيد التبني صار من الهيئة العامة للطرق، وما شاء الله عليكم كل سنة تبنون أشياء جديدة. الحمد لله، هذا بهدف خدمة ضيوف الرحمن وتسهيل تنقلهم في المشاعر المقدسة وعبر طرق المشاة اللي نقف اليوم عليها، وهو أحد أهم الابتكارات العلمية. الطريق هذا يستخدموه الحجاج ما بين مزدلفة وعرفة، ونتكلم يا جماعة على أكثر من 15,000 متر مربع استخدم فيها تقنيتين. التقنية الأولى نتكلم على المطاط، فهذا المطاط يساند بأن الضغط يكون أهون على المفاصل بإذن واحد أحد. والتقنية الثانية اللون الأبيض والطلاء المستخدم خاص بحيث أنه يساند في تقليل الحرارة، ولقوا أنه إلى 20% بإذن الله من درجة الحرارة بيتم المساندة في تقليلها. فتخيلوا كم التقنيات اللي تم تبنيها من مختلف الأنواع في مختلف القطاعات على أساس ينعموا الحجاج براحة ضخمة بإذن واحد أحد. ونتكلم على الهيئة العامة للنقل، وهذه أحد مبادراتهم في هذه السنة بسم الله تبارك الرحمن. أذكركم ترى في أشياء ثانية، بخاخات، رشاشات موية وأشياء زي كذا عشان تهون عليهم الرحلة.